فريق الهلال سيكون على يسار الشاشة وبدأ شوط المباراة الثاني. التشكيلة بالنسبة للهلال يتواجد في حراسة المرمى حسن العتيبي وياسر القحطاني الثنائي في الهجوم. خرج ميلين رادوي صاحب هدف التعادل. هنا عبد العزيز الدوسري يحاول يتقدم صاحب مهارة عالية والتسديدة تخفيف تصطدم في حمد الصقور وتصل إلى حارس المرمى. الإعادة هذه اللقطة وفعلا مع خروج الشلهوب أيضا مع التنفيذ والخوجري في المرمى. الشلهوب كرة عالية إلى خارج أرض الملعب وإلى ركلة مرمى لصالح الراعي. في عام 2008 تم إقرار 4 بطولات على مستوى البطولات المحلية. وفي العابد إلى عبد العزيز الدوسري يمر الكرة لنواف. يا سلام في الأمام يحاول يمر نواف ما يزال يحاول الكرة مقطوعة من إبراهيم شراحيلي. هذه هلالية مرة أخرى. الشلهوب يجهز يسجل. الشلهوب يقلب النتيجة في الدقيقة 21. تقدم الراعي مبكرا في الدقيقة الثالثة من زمن شوط المباراة الأول ليأتي البديل محمد الشلهوب بكرة وتسديدة واستعداد وتسجيل وهدف ثاني للهلال من دقيقة 21 من زمن شوط المباراة الثاني. هدف عن طريق محمد الشلهوب. شوفوا الإعداد، شوفوا التقدم والخطوة اللي أخذها في الأمام والتسديدة على يمين محمد خوجلي وهدف هلالي ثاني. ويأتي الهلال بالبطولات. فالحظ حقيقة الحمد لله يخدمني هنا وأنا أتواجد عبر الجزيرة الرياضية أيها الأعزاء. وتواجدت قبل ذلك في بطولات والتسديدة ومحاولة عيسى الحياني في أول كرات اللي يستلمها. تأتي كرة نواف العابد والتمريرة في العمق لعيسى يستلم ومن أمام خليفة عايل يسدد لكن محمد خوجلي يبعدها إلى ركلة ركنية هلال. في الماضية خرج علاج وعاد أرض الملعب. كرة من عرضية لكنها سهلة لمحمد خوجلي. عيسى الحياني يلعب كرة في الأمام محاولة وأسامة يحاول تصل للشلهوب يخلصها محمد خوجلي إلى خارج أرض الملعب. محمد الشلهوب تابع الإعادة والكرة ومحاولة التسديد. رأيت هذا المنظر، رأيت الرقم 51 في لقاء الهلال والوحدة الذي تشرفت بالتعليق عليه. الآن أجد هذا الرقم 52 وكم كنت محظوظا بأن أكون معلقا للزعيم في هاتين المباراتين وأنا أتواجد هنا مع بطولة الدوري، دوري زين السعودي للمحترفين. القائد ياسر القحطاني، المدرب هو جبرائيل كاديرون، والمشرف على الكرة هو سامي الجابر. اللاعبون هم من لعبوا وتعبوا وأسماء طبعا لا نغفلهم أبدا كل من شارك. والرئيس هو عبد الرحمن بن مساعد، هذا الرجل الذي توج الهلال توج الهلال أيضا معه بألقاب كثيرة. ولا ننسى من كان مع الاحتياط إنه نواف بن سعد الذي تواجد بقوة مع هذا الفريق واستطاع أن يحقق التوازن واستطاع أن يكون من الناحية الإدارية الأقوى والأفضل. الهلال بطل لدوري زين السعودي للمحترفين. أيها الأعزاء كنا معكم في هذا النقل الحي والمباشر للقاء الهلال والرائد في دوري زين السعودي للمحترفين. الهلال يحقق البطولة مع الأسبوع 24 وما زال في البطولة أسبوعين. شكرا لكل من تابعنا معنا هذا اللقاء. مبروك للهلال نقولها للمرة 52 وحظ أوفر لجميع الفرق الأخرى. شكرا، سلام الله عليكم ورحمة منه وبركاته. سنكون في إعلان ولكننا سنعود للاستوديو الخاص في هذا اللقاء.